ها خالي، hybrid مقطع جديد. شقيتني شق، شقيتني شق، شقيتني شق. السلام عليكم. ها خالي، مشتاق لكم. ادري ساحب، بس لازم كل شخص يمر بظرف، الا انا تطلع لي الف ظرف. ما انسى اني وعدكم لين ما اسحب عليكم. المهم، حلقتنا مجرد ردة فعل ولا حد ياخذها صدق. المهم، محمد شياع سوى جسر، وخلينا نشوف احد الشباب كلام التصريحات الخطيرة. شكرا جزيلا لرئيس المحافظ. نا من هسه خربت اللغة العربية، نتمنى نفتهم شي. خلينا نكمل. الذي افتتح الجسر الذي يروح إلى مدينة التنومة، وشكرا جزيلا له وحياه الله ونصره على قوم الكافرين. الله يفضحك، الله يفضحك يا كلب، ولك هذا رئيس محافظة مو داخل معركة. قلت له: سيدي المحافظ، مشكورين عن افتتاح جسر التنومة. والله هسه تلقى الجسر خاتل بزاوية وجاي يبكي على روحه بعد. خليه افتهم منه. شكرا جزيلا لك سيدي. قال لي: شكرا حبيبي واهلا وسهلا بك. ليش استقال؟ استقال لانه عزم تحتومة كبابا، عزم الناس على الكباب. شيت كشف الخطة السرية، ما حد فكر بيها، كل الدول العظيمة. يجيك الأخ يفضح أم الجسر. خلي كمل. في مدينة المحافظة. صدق راح يطلعني من الدين، خراب. لك لا تخبلني، جاي تسولف شنو مدينة المحافظة؟ الله ينعلك، فضحنا. خلي يولي يشوف لي غير مقطع لين تعبني الصراحة. بس بلا زحمه، دامو طيب وياي. يلا، معقول اكو هيك شباب؟ معقولة؟ صدق عجيب، يعني باين الولد يحب الموطة. خلي نكمل، نشوف لنا غير مقطع. يا اخي دور هاي ام اللول. هلا حبيبي فرانكو، welcome، نورت المقطع. تعال خل اسوي ردة فعل. السلام عليكم. سلام غالي، حبيب سلام. مو صاحب الشركه؟ اي نعم. بعد روح. هذا قلب. قل لي، ما شفت هاي ام اللول؟ وقف دقيقة، عقلي ما جاي يستوعب. هو مو سلم؟ شلون صار اخرس؟ قلت من البداية لازم اكو تمسلت. راح يبدي الكوميديا. خلي اسجل النقاط التمسلت. هاي ام اللول، شلونك؟ شو اخبار امورك؟ ان شاء الله بخير. الحمد لله. ذبحتينا بال like، بس انت طالع حقولك؟ مقتنعه بنفسك؟ كلش هواية، على الأقل عندي شعر. يا شعر، هذا PlayStation، شو اسمه؟ ما يخالف. بابا، تقدر تتزوجين تحملين تصير بطل بيبسي double من ورا قلبك. اوقف، والله اقسم بالله عندي حكاية قبل يحطوني محتوى هابط. الصراحة من منظوري نكات ابو كلب، تمثيل ابو كلب، اقتلهم قبل لا يتكاثرون. لا كذب، الشاقة. الصراحة احب فرانكو واحب مقاطعه، وادري بيه انسجن وطلع بنفس اليوم، ونتمنى يغير من محتواه. وام اللول، الصراحة يعني البنية حبابة ومؤدبة، ولا تحجون عن الأخلاق فقط. ام اللول خط أحمر، أم اللول. ايه، هذا الانستا مالتي، اخاف يعني تريدين شي مساعدة. ماشي يا ولد، طفوا الكاميرا، الشاقة. المهم، هنا انهي الحلقة، ولا تنسون ال like والاشتراك. ونسيت اشكركم على الدعم والمتابعين اللي جت تصعد بقناتي شوي شوي. المهم، جيش الكرش، لا تنسون ب like والاشتراك. كان وياكم هاي برد، احبك. يلا سد المقطع.